نشوفوا في هذه الفقرة هذه لي نو équivalent magnétiquement entre deux protons entre deux protons J mini. C'est quoi deux protons J mini؟ هما اللي كيكونوا لاصقين deux protons لاصقين في la même carbone. Voilà. On dit que les deux protons J mini, c'est-à-dire les deux sont liés par un seul carbone. Remarque, si on a deux protons liés avec deux carbones voisinage, les deux protons vicinaux. Les deux protons vicinaux. بالنسبة لهذا rappel, si on a par exemple deux protons HA et HP, ces deux protons ayant la même déplacement chimique, on dit dans ce cas que ces deux protons ayant sont équivalents magnétiquement. Si ayant les déplacements chimiques différents, on dit dans ce cas que les deux protons non équivalents magnétiquement. On va voir dans un cas, il y a deux protons qu'on va voir deux protons J mini, mais non équivalents magnétiquement. بالنسبة للكربون asymétrie في هذه الحالة بعدا شنو هو الكربون asymétrie؟ C'est un carbone qui contient 4 substitutions différentes. فهاد لوكا هذا مثلا ناخدو par exemple هاد الكربون هذا هو الكربون asymétrie qui contient 4 substitutions différentes بمعنى عنده هاد لي substitutions هادو مختلفين مثلا هنا CH3 C2H5 OH par exemple هنا CH2 وهنا مثلا الفينيل غالبا هذه كتكون فينيل. في هذه الحالة هاد لي دو بروتون لي لاصقين اوتوماتيكمون مع الكربون لي لي و كربون اسيمتري كيكونوا كنسميوهم مبدا سيستيم ا بي. وهاد لي دو بروتون ce sont les deux protons sont non équivalents magnétiquement. Sont non équivalents magnétiquement. فوالا هذه هي الحالة اللي كيكونوا هاد لي دو بروتون جي ميني نو ايكيفالون مانيتيكمون. هذه الحالة الأولى. دابا نشوفوا الحالة الثانية. دابا نشوفوا الحالة ديال الكربون بروكيرال. شنو هو الكربون بروكيرال؟ هو واحد الكربون كي كونتيان دو سبستيتيسيون لا ميم. بحال هاد الكربون هذا عنده هاد لا سبستيتيسيون هادو متشابهين. غالبا هاد اي كتكون الفينيل. دابا هذا c'est un carbone prochiral qui contient de substitutions la même. فهاد لي دو بروتون لي en position alpha بالنسبة للكربون prochiral sont non équivalents magnétiquement. كيكون هاد لو سبيكتر ديال هذا منطابق مع هذا كيكون عندنا سيستيم ا بي. نديرو هنايا سيستيم AB. Les deux protons sont non équivalents magnétiquement. Les deux protons sont non équivalents magnétiquement. كيكون هنايا واحد اناكس ولا بلان دو سيمتري. الا لاحظتوا لي كاين هنايا كيكون هنايا
دابا غادي نشوفو لابليكاسيون ديال هادشي اللي درنا. مثلا هاد لا موليكيل هادي الا سولونا كومبيان دو بروتون مانيتيكمون ديفيرون. فوالا اول حاجه نشوف واش عندي شي كا اكسبسيونيل. مثلا بحال هنايا كنشوف عندي هنايا كاربون، هذا شنو هو؟ كاربون بروكيرال. فوالا هو كاربون بروكيرال. دونك اوتوماتيكمون هادو سون نون ايكيفالون مانيتيكمون هنايا. دونك هنايا عندي دو تيب دو بروتون. دونك هادو سو سون نون ايكيفالون مانيتيكمون. فوالا وهذا هنايا كنشوف عندي واحد اناكس دو سيميتري. لا لاحظتو هنايا كاين عندي واحد بلان دو سيميتري. فوالا دونك هذا تقريبا سيميتري مع هذا. دونك هادو سون équivalents magnétiquement. دونك هذا غادي يعطيوني ان سول تيب دو بروتون. ها هو كاين هاد التيب هذا عندي واحد، وما ننساش ثاني الفينيل. هذا بالنسبه لهذا سيميتري، ولكن خصني نحدد شحال عندي من تيب هنايا. فوالا الفينيل كيفاش داير. فوالا هنا كي تكون لا كونجيغيزون هنا اش الا لاحظنا هنايا كاين حتى هنايا واحد اناكس دو سيميتري. دونك هذا مثلا الا كان بروتون ا تقريبا راه لا سيميتري ديالو هو هذا. دونك هادو هذا سون ايكيفالون مانيتيكمون. هذا بي فالصوره ديالو هي هادي. دونك اش بي هادو سون ايكيفالون مانيتيكمون. يلا كي كيعطيونا بروتون واحد ولا سبيكتر واحد، وهذا سي. دونك كومبيان دو تيب دو بروتون في الفينيل؟ كاين 1 2 3 تيب. دونك هنايا ندير لهم 3 تيب. مين غادي نجيو نجمعو كاين واحد هنايا 1 2 3 4 5 6 7. دونك il y a 7 types de protons. نشوفو تاني هاد لا موليكيل. عندنا هنايا اول حاجه خصنا نحددو واش عندنا شي كا اكسبسيونيل. مثلا بحال هنايا كنشوفو عندنا كربون اسيميتري. فوالا هو كربون اسيميتري. غنشوفو دابا لي تيب دو بروتون لي دايرين بيه. عندي هنايا واحد سيستيم ا بي. هاد لي دو بروتون سون نون ايكيفالون مانيتيكمون كيما شفنا في لي كا اكسبسيونيل. دونك هنايا عندنا دو بروتون، دو تيب دو بروتون. بالنسبه للفينيل راه حنا شفنا كيفاش كنحددوهم، كيكونوا 3. لا ميم شوز بالنسبه لهنايا عندنا 3 بروتون. هنايا كنشوف واش عندنا اكس دو سيميتري ولا لا، باش نشوفو هادو واش سون ايكيفالون مانيتيكمون او لا. هنا الا درت واحد لاكس دو سيميتري كنشوف هادي راه مطابقه مع هادي، ولكن بالنسبه لهنايا ما عندناش واحد البلان دو سيميتري، لحقاش هادي ماشي هي. هنايا كاين سي 5 اش 6، وهنا كاينه سي اش 2. دونك
pas d'axe de symétrie. Donc ce sont non équivalents, magnétiquement. Donc il y a deux types de protons. وعندنا واحد هنايا. دونك هنا إلا جينا نحسبو الطوطال نلقاوها 3 و3 هي 6 و2 هي 8 9 10 11. Donc il y a 11 types de protons. Type du proton.